الحمد لله على ساعة تتهيأ فيها القلوب لإشراق أنوار المحبوب، وهي ساعة استشرف لها الوجود حسيه ومعنويه، فلما حانت تفاعل معها حسا ومعنى. وفي الطريق كان يجول في الخاطر حال نبضات قلبه الشريفة في مثل هذه الساعة قبيل بروزه من بطن آمنة، حال ما ينازل قلبه الطاهر وهو في ذلكم البطن المشرف، وحال ذلكم الوعاء الشريف الذي اختصه الله عز وجل بتكون جسد سيدنا محمد. وكيف أن كتب السيرة نقلت لنا أن السيدة آمنة رضي الله تعالى عنها وأرضاها كانت تؤتى في كل شهر في المنام فيأتيها نبي يبشرها بحملها بسيدنا محمد ويدعو لها بالخير ويطمئن قلبها. وكما أن قلوب الناس بوجه من الوجوه لها تشوف إلى الوفود على حجرته الطاهرة في هذه الأيام، كما أن قلوب المحبين المؤمنين تهفو إلى وقفة أمام المواجهة الشريفة، فكان لساداتنا الأنبياء عليهم السلام نصيب من هذه الزيارة في تلكم الحجرة التي هي بطن السيدة آمنة. وكما أن الحجرة التي ضمت جسده الشريف في المدينة المنورة قد فاقت على ما سواها في الأرض والسماء، حتى أن الفقهاء قالوا إن الخلاف بين المالكية والشافعية حول أفضلية مكة والمدينة إنما يتصل بعموم المدينة، فذهب الشافعية إلى أفضلية مكة وذهب المالكية إلى أفضلية المدينة، ولكل دليل. قالوا والحديث هذا لا يتعلق بالحجرة الشريفة، أما البقعة التي ضمته صلى الله عليه وآله وسلم فلا مكة ولا بقية المدينة ولا السماء الدنيا ولا الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا الخامسة ولا السادسة ولا السابعة ولا العرش ولا الكرسي أفضل من تلك البقعة. نص على ذلك أئمة أهل السنة والجماعة في كتبهم. فإذا كانت تلك البقعة التي ضمت أعضاءه الشريفة نالت هذا الفضل، فكيف بالوعاء والحجرة التي تكونت فيها تلك الأعضاء؟ وأنفاسه صلى الله عليه وسلم في تلك اللحظات وقلبه الشريف وهو يهيأ للبروز إلى هذا العالم ولاستقبال العالم ببروزه وسقوط الأصنام ورمي الشياطين بالشهب وفيضان وادي ساوة وتغير بحيرة ساوة وفيضان وادي سماوة وسقوط الشرافات واهتزاز عروش الملوك الظلمة في الأرض، كل هذه الأحداث وسقوط الأصنام الذي نعلم أنها لم تنتهي عبادتها بالمولد الشريف في وقت المولد، لأنهم في اليوم الثاني نصبوها مرة أخرى وأعادوها، لكن في ذلك معنى أن مولده هو إيذان بتهيؤ العالم لتحطم الأصنام في القلوب في هذه الليلة الشريفة، في هذه الساعات المنيفة من الآن إلى بزوغ الفجر وولادته قبيل الفجر مع بزوغ الفجر. هناك قلوب في الأرض في الشرق والغرب تتهيأ لأن يولد نوره فيها، وفي قلوبنا يا إخواني أصنام الكبر وأصنام العجب وأصنام الرياء وأصنام الحقد وأصنام الكراهية وأصنام الحسد، وهي أصنام تعبد من دون الله بالمعنى. هي بحاجة
لأن يشرق نور مولد الحبيب الليلة على جنباتها حتى تهوي هذه الأصنام على وجوهها، وتهيئ القلوب لذلك في أمثال هذه المجالس التي عقدت بخيرات عظيمة. ما الذي جمع هذا الجمع العظيم سوى المحبة؟ ما الذي حدا الأرواح سوى المحبة؟ ومع المحبة ومع المجلس الذي يشهده أهل السماء قبل أهل الأرض، والذي هو محج للملائكة بنص الأحاديث الصحاح، والملائكة السياحون الذين سيبحثون في الأرض إذا وجدوا مجلسا كهذا تنادوا وجعلوه بغية له، والوعد أن لا يقوم أحد من هذا المجلس إلا وقد غفر له، قوموا مغفورا لكم فقد بدلت سيئاتكم حسنات. وزيادة على هذا أن هذا المجلس متصل بذلكم المجلس، فهذا المجلس مرتبط بشيخنا الإمام العلامة الشيخ علي جمعة حفظه الله وأمد في عمره مع العافية، ويحضره كوكبة من سادة من أهل العلم والفضل من مدرسة هذا الإمام. هذا المجلس متصل بالسند. هذا الإمام شيخنا الشيخ علي جمعة حضر أمثال هذه المجالس وهو في أعمالكم الشباب عند أشياخه، وأشياخه أيضا جلسوا مثل هذه المجالس عند أشياخهم، وأشياخهم عند أشياخهم، وامتدت سلسلة النور بالمجالسة إلى مجلس كان صدره سيدنا محمد، وكان حضاره ساداتنا الصحابة، مجلس أعظم شيخ في الوجود وأعظم مريدين في الوجود. فالمجلس متصل بتلك المجالس. عندما يخبرنا أنه يأتي زمان يستفتح فيقال أفيكم من رأى رسول الله، فيقال نعم، فيستفتح بهم فيفتح الله لهم، ثم يأتي زمان يقال فيه أفيكم من رأى رسول الله، ثم يأتي زمان فيقال أفيكم من رأى رسول الله. ثبت لهذا الحديث تسلسل الرؤية، تسلسل المجالسة، تسلسل الصلة. وما ميزة ساداتنا الصحابة؟ ما الميزة التي جعلت ساداتنا الصحابة أفضل البشر بعد الأنبياء؟ المجالسة. من هم الصحابة؟ بشر آمنوا بسيدنا محمد والتقوا به، جالسوه في حياته الدنيا وماتوا على الإسلام. في تعريف ثاني للصحابة؟ هل تعريف الصحابة؟ والتابعون جالسوا الصحابة، تابعوا التابعين جالسوا التابعين، واستمرت هذه السلسلة النورانية من المجالسة في مجلسكم هذا. لمجلسكم هذا امتداد إلى الأعلى، ولمجلسكم هذا مدد من الأعلى، امتداده بسلسلة السند، ومدده من رأس السند ورأس السلسلة سيدنا محمد. إذا اهتز أدناها اهتز أعلاها.